قلت لك حبسي. السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت اليوم نصايب معكم واحد الحريشات ديال الفران بالبرتقال، كيجيو زوينين ودغيا دغيا كيوجدوا. المهم عندي هنا واحد البيضة، واحد قشور ديال الليمونه، كاس لاروب ديال السكر ديال العنبه، وشوية ديال الملحة، وغنحرك هادشي مزيان بواحد الطراب يدوي حتى نشوف هاد البيض وهاد السكر وهاد الملح نساجمو. وزدت هنا واحد الفانيلا، صافي. هنايا كنحركوا هاد الخليط مزيان، هانتوما كتشوفوا. غنبقى ندير داك الكاس لاروب ديال الزيت شوية بشوية حتى يبيض معايا هاد الخليط هذا كامل. هنايا راه زدت داك الزويته صافي، وراه كنت معصره دوك جوج ليمونات، عطاوني جوج كيسان ديال عصير الليمون صافي. وهنايا راه كانوا عندي جوج خمارات حطاهم، وغنبقى دابا نزيد داك الليمون شوية بشوية. هذا الكاس الاول، واللي ما عندوش الليمون يدير الحامض، اللي ما عندوش الحامض يدير الحليب، يدير عصير المعلبات هذاك اللي كيتباع. يعني المهم جوج كيسان، ما تفوتوش جوج كيسان صافي. هنايا راه غنبقى نزيد ديك السميده تدريجيا شوية بشوية. هذا راه الكاس الثاني ديال الليمون اللي كنت معصره صافي. غنحرك هذا الخليط مزيان، هانتوما كتشوفوا معايا. وغنبقى دابا هنا كنزيد السميده كاس بكاس حتى تشوفوا هذيك السميده صافي ولات يعني صافي دايرة شاده في راسها، ما تكونش العجينة مرخيه وما تكونش قاصحة صافي. هنايا رانا كنزيد كاس بكاس. المهم هنايا صافي راه خدات ليا 6 ديال الكيسان، وانتم على حسب السميده اللي عندكم، على حسب النوعية ديال السميده. زدت هنايا جوج خمارات ديال 8 غرام. صافي هنايا نتوما كتشوفوا الخفة ديالها كي دايرة صافي. هنايا راه نغطيها وغنخليها واحد 10 دقائق بين ما نشفات واحد شوية شربات، ونرجع معاكم باش نكركب هاد الحريشات صافي. هنايا راه نشفات، هنا غنبدا نكركب هاد الحريشات. انا دايرة هنا الطاوه ودايره فيها واحد شوية ديال السميده، وغنبقى نكركب ونحط في الطاوه. الا شفتوا الحريشات عاليين قرصوهم واحد شوية بيديكم وحطوهم. المهم هنايا رانا مشعله الفران على عافية مجهده، غير نساليهم ونخشيهم في الفران ونخليهم يطيبوا. المهم هنايا خرجتهم من الفران، جاو كيحمقوا ما شاء الله، جاو فنين والله الا جاو واعرين، خاصكم تجربوهم وتردوا عليا وبالصحه والراحة. وكنتمنى تجربوا هاد الحريشات، راه كيوجدوا في اقل من نص ساعة، دغيا دغيا كيوجدوا هادو الضياف الغفلة.